Bonsoir à toutes et à tous. Azul fellawen. Donc كما قلت لكم في هذا الفيديو هذه نتاع اليوم الساعة الخميس 23 ديسمبر 2000 bien sûr 21، حبيت نتكلم شوية على هاد الناس les jeunes هادو، les moins jeunes، وحتى الناس كبار اللي مساكن قاعدين يهربوا من بلادهم. جبنا الاستقلال باش نعيشوا في بلادنا، اصبحت الناس تهرب من بلادنا وتهرب وتلحق في الناس اللي حاوزناهم من عندنا. بزاف الناس اللي كتبوا لي وقالوا لي زيد هضرنا شوية على مساكن هاد الحراقه هادو. انا واش نقول لكم يا ناس، الحراقه انا ما نلومهمش، الحراقه هادو الناس انا ما نلومهمش، نقول لكم الحق. اي واحد تهضر معاه دركا في الجزائر يقول لك يا خويا كما قال واحد vivement نهرب من هاد البلاد هادي. ما كانش حتى le cadre de vie بعد باش واحد يعيش، ما كانش واش يعيش الواحد في كما قال واحد، ما كانش حتى حاجة، يعني حاجة ما تخليك تمن باش تبقى قاعد في بلادك وتعيش، ما كان والو، rien du tout. اللي تهضر معاه يقول لك يا خويا يا ريت يا ريت نمشي برك. عاد الناس مساكن تهرب من بلادها برك، تهرب. الناس لاباس عليهم، كاين اخرين مش par exemple غير الناس اللي ما عندهمش مساكن هادو اللي non، parce que راهم يمدوا دراهم حمر اخرين باش يهربوا باش يروحوا. C'est pas la question كاين اللي ما عندوش ولا، mais المعيشة بعد le cadre de vie en lui-même، يعني باش الانسان يعيش tranquille ما كانش. سمعنا باللي كانوا ولاد من خنشله مساكن راحوا تقلب بهم القارب نتاع اللي مشاو فيه. كاين اخرين من الشار déjà لقاو وقيله جثة نتاع واحد ولا زوج ولا ثلاثة، ربي يرحمهم على كل حال. هما يقولوا كانوا في 14 اللي تقلب بهم القارب هذا. ومع درك على بالكم البحر هايج كما قال واحد في هذا الشتاء هذه، شوية صعيب الحال باش مساكن الناس يلحقوا les côtes نتاع espagnoles ولا italiennes، باش من بعد يوليو يروحوا يهبطوا لفرنسا. يعني الشيء هذا يسرى ماهوش غير يامس، عندها سنين كيما دوكا، والناس تموت في البحر والناس مساكن هايجين، ناس رايحين ولاو حتى الناس دوكا ولاو يمشيو حتى la Turquie اللي ماهيش يعني vraiment un pays اللي يقدر يعني يعيش فيه الواحد tranquille ولا منا ما كاين والو يعني. Mais هكاك يقول لك اخويا الهي خير. و c'est pas facile، ce n'est pas facile، ce n'est pas acquis. حتى لو كان يلحق بعد l'Italie ولا يلحق الاسباني ولا يلحق les pays européens، c'est ثم واحد تزيد تبدا المعاناة، parce que الناس مساكنهم يطيشوا راهم que ce soit في l'Italie ولا que ce soit في la Suisse ولا que ce soit في الاسباني ولا que ce soit en France. والمكثر كل رايحين لفرنسا، المكثر كل اليوم شوارع تاع فرنسا كاملين جزائريين كما قال واحد، بلاشي كواغط بلاشي منا كما يقولوا الناس. والاخبار اللي جبنا من باريس ومن المارساي ومن الناس مساكن راهم قاعدين بلاشي ورق كما قال واحد، يخدموا جاب ربي الناس يعني يهزوا بعضهم هكذا وهكذا. ودوكا الحاجة صعابه، دوكا c'est fini، ce n'est plus comme avant. دوكا لو كان يحكموا par exemple واحد يخدم في واحد sans papiers، مشكلة كبيرة كبيرة كبيرة، فيها حتى الحبس، فيها حتى الحبس. ولا غالب دوكا الناس يترافيكيو حتى les papiers كما قال واحد، جاب ربي اخرين les patrons هادو نتاع الاخرين نتاع les boîtes نتاع منا ما يكونتروليوش، يقولوا كي يشوف واحد يحب يخدم ولا حاجة يقولوا ارواح عندك اعطيني les papiers تاعك، يعطي له، هما مترافيكين حتى كما قال واحد. من بعد باش يفيقوا بهم باللي les papiers truqués يروح. اخرين يخدموا عند الناس كما قال واحد des Algériens، اخرين يعانيو الناس مساكن يعانيو هذا كامل. والمسؤولين لا كما قال واحد on dirait ما كان والو، on dirait ما كان والو. خطره مسيو تبون قالوا له يا مسيو تبون انت كيفاش راح دير هذا كي بدا بعد حكم الحكم، كي بدا بعد الصبح رئيس، وكي تكلموا له قالوا له كيفاش راح دير مع الحراقه هذو، يعني الجواب نتاعو خلاني شوية bouche bée. يعني والله العظيم رئيس كيما هذا يتكلم ويقول بالكلام كيما هذا، يعني normalement il faut dire la vérité، il faut dire la vérité. قال له ولدي on va essayer باش نرجعوا بلادنا الناس ما تهربش منها. علاش؟ Tout d'abord il faudrait poser la question، علاه الناس تهرب من بلادها؟ Pourquoi؟ علاه؟ Pourquoi؟ راح يقول لي واحد يقول لي من قوة الشر. Non، c'est pas من قوة الشر. الناس اللي راحوا كانوا اخرين مساكن ما يخدموش، وكانوا اخرين d'accord، mais كانوا اخرين لاباس عليهم. Il y a des médecins, il y a des كيف اسمه des journalistes, il y a des كيف اسمه des informaticiens، الكل هاربين، الكل هاربين. دوكا حتى ولاو الناس كيما des hauts cadres تلقاهم راكبين في هذاك الاخر كي اسمه ال rapide هذاك معاك يسموه هذا الاخر، ورايحين خارجين الاخر. الناس في البوطي اخرين رايحين في هذا كيف اسمه اللي tout de suite ساعة تكون في الاسباني ولا ما ولا ساعتين. قدام خطر نسمعوا ناس des hauts cadres راهي هاربين من بلادهم. Donc monsieur تبون قال لهم، جاوب هذاك الاخر وقال له دوك ان شاء الله كي نقعدوا نديو واحد بعض الشباب نهزوهم ونديوهم l'Europe باش يشوفوا الناس واش قاعدة تعاني، باش يعرفوا باللي حنا رانا خير منهم. ماشي هذه ماشي هضره، هذه ماشي هضره، نقول لكم الحق يا الناس. مالا اذا في الناس في l'Europe تعاني، مالا حنا هنا في الجزائر مالا ما عارف كيفاش، مالا ما نعرف كيفاش. هي normalement الحل سهل، الحل سهل. و normalement هاد الناس اللي في الحكم ما يسمعوش، ما يسمعوش الشعب هذا الغاشي الراشي كما يقولوا واحد السيد في الفيديو تاعو ديما يقول لهم الغاشي الراشي، وانا عنده الحق. غاشي مسكين، شوفوا برك يعني كيفاه غاشي مسكين ما على بالوش بروحو، غاشي اللي لا تيلي غير بحوايج تافهة ومخلي لي الحوايج vraiment اللي يقدر باش يعيش tranquille وباش يعيش لاباس عليه وباش يعيش منها هذيك ما يهضرش عليها خلاص، ويتبع لي في حوايج ما عندهم حتى معنى خلاص، خلاص ما عندهم حتى معنى. هاو كيف اسمه الماضي الثوري، وهاو خرجنا فرنسا وتحية الجزائر وما نعرف واش هو، وهذه من 62 وحنا نغنيو فيها الغنايه هذه، من 62 وحنا نغنيو فيها الغنايه هذه. كيف اسمه الاستعمار وحنا وناكلوا التراب وما نعرف واش هو. وزيد كيما قال لهم واحد البارح، قال لهم كيما قلت لكم ها حنا فزنا بالكاس اسيدي، اي ومن بعد واش نديروا به الكاس هذا، واش هو واش نديروا به الكاس هذا، برك حنا فزنا به اسيدي ومن بعد. Donc كون جيت من المسؤولين اللي حاكمين البلاد انا ما نسمعش لهاد الناس هذو، parce que الناس هذو المخ نتاعهم راشي كيما قال، ما عندهم والو في المخ الشعب هذا. نشوف على واش pourquoi الناس راهم هاربين من بلادهم، il faut voir علاش هاربين من بلادهم pourquoi. Donc نشوفوا الناس كيما يقول الانسان علاه راه الناس تهرب من بلادها pourquoi. Il faut poser la question هذه، faut poser la question علاه الناس تهرب من بلادها pourquoi. سهل، premièrement يا كيما اسمه الناس اللي ما تخدمش، هذو مساكن لازمهم الخدمة، ولازم لهم اذا ما يخدموش لازم الدولة تهزهم en charge. كيفاش تهزهم en charge؟ سهلة سهلة، الصوارد حنا قاعدين نطيشوا فيهم على الطاقة، au lieu باش نطيشوا الصوارد على الطاقة non، ها الناس هذو اللي ما تخدمش هذو surtout نديروا الناس كل، الناس كل كيما proposé لهم واحد الوقت الانسان نديروا له كما قال واحد indemnité اللي يعيش بها، ونحوسوا له على الخدمة، نهار يلقاو له خدمة الدولة تلقى له خدمة نحبسوا له هذيك l'indemnité ونديروها لكافة الجزائريين. ماهوش قال كيما اليوم او يهضر لنا الرئيس يقول لك نديروا هذه نديروا نتاع l'indemnité chômage هذه، لا من تمدها l'indemnité chômage اكيد، لا من تمدها. كي تقول لي انا لازم يكون جامعي وكان لازم يكون هكذا ولازم يكون والاخر ما ياكلش ولا كيفاش. Non يا جماعة ما نغلطوش ما نغلطوش، ما حبوش. انا نقول لكم حاجة يا جماعة اسمحوا لي، انا المسؤولين هذو on dirait تهضر مع الحيط، ما نعرف على بالهم ويديروا روحهم ما على بالهمش ولا صح ما يعرفوش. اذا ما يعرفوش حنا فهمناهم وقلنا لهم يا ولدي l'indemnité chômage هذه تحكيو عليها هذه راهي يديوها الناس اللي خدامه. انسان يكون خدام ي cotiser ال chômage، هاو خدام par exemple اليوم في الشهر هذا نتاع ديسمبر déjà يديروا la cotisation ي cotiser ال chômage، وشهر الاخر شهر الاخر شهر الاخر عام عامين ثلاثة، نهار يروح له الخدمة يوضر العمل نتاعو يبدا هذاك الشيء اللي cotisé يديه chômage. والانسان اللي ما خدمش خلاص كيفاش تعطي له l'indemnité chômage؟ منين تعطيها له؟ منين؟ هو ما عندكش. Donc هذيك اللي يسميوها الناس منحه نتاع الناس اللي ما تخدمش، نتاع الناس اللي ما تخدمش، نتاع الناس البطالين كما قال واحد اللي ماهوش اللي عمرهم ما خدموا، هذيك نديروها للناس الكل باش يقدر يعيش. باش au moins يقدر يسلك الغاز نتاعو، يسلك l'électricité نتاعو، يسلك الماء نتاعو، يسلك الكرا نتاعو ويعيش. ما قلنا لكمش اعطيو له مليار للشهر، mais au moins le minimum، le minimum. هذه اللي حبينا نديروها حنا، والناس اللي يسيروا في الدولة ما حبوش يسمعوا، ما حبوش يفهموا. راهو محتم عليكم ديروا لهم هذا الشيء هذا، محتم عليكم. لازم تهزوا الانسان اللي ما لقيتولوش خدمه، il faudrait que l'État le prend en charge. هذه الاولى. ثانيا نروحوا للناس اللي راهي برا، الناس اللي راهي برا مساكن، راهم عائلات، راهم des jeunes filles برا، راهم des jeunes برا يطيشوا، ما لقاوش وين يباتوا لبرا. في الجزائر تاع تلقاو des jeunes filles تاع 18 سنه، 20 سنه، مساكن عايشين لبرا. est-ce que هكذا الدولة دير هكذا؟ c'est pas normal. il faudrait tout d'abord نديرو des، كيما قال واحد، des hébergements pour les femmes وحدهم. هادو les hébergements pour les femmes نبنيو لهم كيما قال واحد. وغدوه امراة مسكينه تخرج من عند راجلها يحاوزها، ولا ما عندهاش، ولا يحاوزها باباها، ولا يموتوا والديها وما عندهاش وين تروح، eh bien l'État تهزها وتحطها في هذاك l'hébergement تاع les femmes le temps حتى تجيها l'assistante sociale وتشوف الحالة نتاعها. est-ce que المراة هذه قادرة تروح دير stage باش تنجم تهز روحها؟ est-ce que قادرة تحوس باش تلقى خدمة نتاعها؟ كي تلقى الخدمة نتاعها، الوقت هذاك يشوفوا لها NF 2 ولا NF 3 ولا حاجه، ومن بعد تخرج من هذاك ال foyer، هذاك le foyer pour femmes، و ترومبلاسيها واحدة اخرى اللي ما عندهاش، وهي ainsi de suite، حتى pour les hommes، حتى بالرجال. كيف نخليو الناس لبرا يا جماعه؟ كيفاش؟ est-ce que هذه هي الدوله؟ هذه هي الدولة اللي اليوم كما قال واحد ما على بالهاش بالشعب، حاكمه الصوارد نتاع الشعب، حاكمه صوارد الشعب. الدوله، هذو الناس اللي يسيروا في الدولة حاكمين الصوارد الشعب، يسيروا فيهم، يمدوا غير لبعضهم هما برك، ومخلين الشعب ما كان والو، ما كان والو. الطفلة نتاع اللي ماتت مسكينه يامس، لو كان جات بنت مسؤول راهي داوها، هزوها في الطياره، داوها directement لفرنسا، ولا داوها الكانش والامريكان، ولا داوها من كون جات بنت مسؤول. mais كي عاد زواليه، خلي طيش في السبيطار، خلي تموت في الامان، هذا في الامان. هذه هي. شفتوا كيفاه؟ et pourtant monsieur تبون وجماعه نتاعو، هذو المسؤولين راهو عندهم صوارد نتاع الشعب، ها هذاك الصوارد هذاك ما همش يعيشوا به في الشعب، non، يعيشوا فيه في une catégorie برك، الناس اللي تخدم، الناس اللي عندهم. على الناس تقاتل على كيف اسمه، على les élections، وعلى واش، على جال الشيء هذا يتقاتلوا في les élections، يتقاتلوا منا باش الانسان اللي يجي يخدم على اصحابه، يخدم على احبابه وعلى ابن عمه، والاخرين يموتوا. ماهوش هكا يا ناس، ماهوش هكذا يا جماعه. راهو محتم على الدولة انها تراجع، دير la restructuration في tous les secteurs، la restructuration tous les secteurs، كيما السكن. عمركم شفتوا نتوما دولة في العالم كيما الجزائر بنينا الاف السكنات واليوم ما زالت ازمة السكن؟ لليوم ما زالت ازمة السكن. علاه؟ pourquoi؟ parce que ما عرفوش، il y a une mauvaise gestion، il y a une très mauvaise، يعني نقول لكم une mauvaise gestion تاع هادو كيف اسمهم، les OPGI، ونتاع الناس اللي حاكمه السكنات. وروح وروح كيفاش يا من هاك يا منكر، تمدوا السكنة لواحد يزغرتوا الناس ويضربوا البندير ويا خويا انا عطيتها لك ولا ما عطيتلكش السكنة هذه؟ انا كريتها لك، نعل الشيطان، كيفاش نكري لك سكنه تتزغرت؟ اما اليوم انا كون نروح نكري سكنه من عند واحد، نقول له خويا كري لي السكنة نتاعي، يقول لي هيه، كي نهز المفاتح نزغرتو. مالا ايوا عطيتك السكنة هذه، يعني كريتها لك يا اخي. c'est un logement social، وال logement social ما يتمدش بالالاف، ما يتمدش بالالاف. ال logement social، ال logement social يتمد بالواحد، بالعائله، ويتمد في les quartiers. اليوم نبنيو، انا par exemple نسكن في خنشله، نمد كيف اسمه على خنشله، نمد l'exemple بخنشله par exemple، ولا نمد بزاف si vous voulez، نمد بخنشله par exemple. نبنيو ال bâtiment par exemple في سوناتيبا، ونبنيو des bâtiments في la gare، ونبنيو les bâtiments في طريق في السي حسناوي، ونبنيو ال bâtiment في طريق باغاي par exemple. كل نبنيو 200 منا، 1000 من هي، 200 منا. ونهار كي يديروا des demandes الناس، قال له ولدي وين تحب تسكن؟ وين تحب تسكن؟ ماهوش قال له نحتم عليك روح لطريق باتنا، non monsieur، ارواح اخويا وين تحب تسكن ونديرو لك l'enquête نتاع sociale. ما عندكش اخويا وين تسكن، نكريو له السكن نتاعو، نكريو له. ولازم نتبعو، l'OPGI يتبع le patrimoine تاعها. ماهوش قال من اليوم. شوفوا يا جماعه، روحوا اليوم par exemple تشوفوا le patrimoine تاع l'OPGI، تلقاو السكنة numéro 1 par exemple اللي راهي في طريق العزار. كروها لمحمد. روحوا تشوفوا شكون طبطبوا على شكون تلقاو فيها. هذا exemple نمدوه لكم برك. طبطبوا تلقاو فيها مسعود. يقول لك، تقول له انت منين، شكون عطاك السكن هذه؟ يقول لك بحري الطاهر. او دي مش الطاهر، مش حنا ما نعرفوش الطاهر، السكن تاع محمد. محمد هو بحال العلواني، والعلواني بحال كيما اسمها سليمة، وسليمه باعتها لا. شفتوا كيفاه الناس، كيفاه هذه هي. normalement logement numéro 1 في طريق العزار نتاع قدور، يبقى قدور خاطرش سنينا معاه كيف اسمه الاخر، كيف اسمه سنينا معاه le fameux كيما قال واحد تاع الكرا هذاك الاخر، سنينا معاه. نهار هذا السيد هذا يبني ولا من لازم يخلينا logement، ما يقدرش يبيعها، ما يغيرش حتى طاقة، ما يغيرهاش. غدوه راه بنا، الله يسهل عليه، نجيو ريكوبيريو ال logement تاعنا. ما خلصش الكرا normalement 3 fois 3 mois، ما يخلصش الكرا l'OCG الدار allez العدالة يسلك ولا يخرج لبرا. بصح كيفاش نخرجوا حنا واحد لبرا وهو ما يخدمش وهو ما عندوش من يسلك الكرا؟ كيفاش؟ donc على هذا l'État لازمها تهزو en charge وتعطي له كيما نقولوا حنا 60% باش يقدر au moins يسلك الكرا نتاعو. هذه لازمها خدمة طويلة وخدمه كبيره. sinon لو كان يبقاو كيما هكا نبناو الاف نتاع السكنات، نبقاو نبنيو الاف نتاع السكنات وعمرنا ما نقدروا نقضيو على ازمة السكن. لو كان نرجعوا كيما كانت بكري دير l'HLM قبل ما تجي l'OPGI، l'HLM كانت دير كيما هكا. حنا كانوا عندنا في خنشله ناس كنت تشفى هادو les bâtiments يعيطوا لهم des camps، هما يعيطوا لهم des camps، هو c'est des camps، يعني تكتب des champs mais تقرا des camps. bâtiments des camps هادو ثلاثة في وسط البلاد، كي كانوا محلولين واحد ما حب يسكن فيهم، واحد ما حب يسكن فيهم. خطره على يتبعوا يسلك premièrement الكرا وعندهم عساس يجي الصباح يكنس وعلى بالو شكون اللي ثم. كانت l'HLM على بالها بال patrimoine تاعها، مش كيما اليوم. اليوم راهو حتى الانسان يخرج في la liste، déjà خرج في la liste قبل ما يدخل ال logement تباعت، راحت تباعت يا جماعه، تباعت. والله غير نعرفوا ناس يخرج برك le nom تاعو في يقولوا في la liste، ça y est يبيع، حتى ما عندوش حتى باش يسلك هذيك 6 ملايين هذيك ولا ما عند قداه ما عندوش. هذاك السيد اللي باعها له يسلي، يعطي له الصوارد، يقول له راني نقصهم لك من الاخر، يقول له oui. الاخر يجي يهز المفاتح يعطيهم للسيد اللي ويدي الدراهم اللي راح، وهذاك هو ساكن فيهم ويروح يزيد يبيعها لواحد اخر. وهذاك اللي نهار الاول يروح هو وياه l'OPGI، allez ينحي اسمه من l'OPGI، يروح يزيد يدوموندي في بلاصة اخرى. mais c'est pas normal، c'est pas normal. عيينا فيهم، ما يحبوش يسمعوا الناس، عيينا فيهم. قلنا لهم يا هذا les logements، ال logement social ما يتباع ما يتشرى. عندك واحد كيسكن في ال logement هذا 50 سنة ولا 10 سنين، 20 سنة ولا ما على باليش، وحب يشريه نبيعوه له. il faudrait amortir tout d'abord le logement ونبيعوه له، وبهذوك الصوارد هذوك نزيدو on va construire d'autres logements. هذه غير جبدناها على le logement برك باش الانسان يضل عنده le cadre. وزيد كيما كان، شوفوا يا جماعه، شوفوا كي تروح par exemple المغرب عندهم toutes les sociétés نتاع الخارج كامل يخدموا عندهم. تروح لتونس تلقى les sociétés نتاع الخارج كل يخدموا عندهم. وعلى هذا القدرة الشرائية تطيح، وعلى هذا القدرة الشرائية تكون كيما قال واحد la concurrence des prix تكون منا ومنا. حنايا ممنوع تبعث mandat، ممنوع دير هذيك، ممنوع تجيك شركة اخرى واش يقولوا اوروبية تخدم عندك، ممنوع يجيك ما نعرفوش هو. سبحان الله العظيم. انا يحكيو لي الناس، واحد يحب يجيب طوموبيل يديها للمروك ولا يديها لتونس، اذا من الطليان ولا اذا يديها على روحو، عندهم خدمتهم كيما قال واحد يسلكوا عليها مع قداه ويدي، c'est pas ما كان حتى مشكل. حنا عندنا حنا يحسب لك واقيلا مع قداش 3 fois le prix تاع la voiture ولا trois، ويقول لك انا عليه ما نديروش كيما خاوتنا المغاربة وكيما خاوتنا التوانسه؟ pourquoi؟ علاه ديما حنا الحاكمين ال monopole كيما قال واحد؟ حتى Air Algérie ما يجي حتى واحد عندنا. خلي الناس تجي يا خويا، خلي الناس يخي انت عليك تدي عليهم الدوله. واش هو c'est quoi الدوله؟ تدي الغرامة برك، تدي les impôts في الامان. ما تجيش انت اليوم تحكمي ال monopole تاع ديال هاي Air Algérie. وزيد ال billet اكبر، شوفوا على بالكم في العالم كامل le billet le plus cher au monde هو تاع Air Algérie. هو تاع الناس تروح ب 5000 من فرنسا للمغرب ولا تروح ب 10000 ولا ما على باليش الاخر. حنا نتاعنا حنايا 400 اورو باش تروح لبلادك، باش يجيو جماعة من فرنسا يجيو للجزائر 400 اورو. كيف يا جماعه؟ pourquoi؟ وهذه هي c'est normal، هذه هي اللي الناس ولاو ما كان حتى حاجة ما تنجم تبني، ما تنجم. هو normalement راهو ما كانش فيها secteur privé و secteur étatique، كي secteur étatique كي secteur privé. حتى غدوه الصباح le privé اللي يكري السكنة نتاعو، اللي يكري السكنة نتاعو لازم له premièrement يدير له bail de location، لازم يخلص كيف اسمه les impôts عليه، ولازم يكري الانسان كيما تكري له l'OPGI، كيما يكري هذاك السيد هذاك. ما كاينش فيها كان ها ال privé يكري كيما يحب. لا يا اخي العزيز، il faut plafonner les prix كيما قال واحد باش يضل كي secteur étatique كي secteur privé، كيما في les cliniques، clinique privée ولا clinique كيف اسمه étatique، c'est la même chose. روحوا تشوفوا في الخارج كيفاش تخش السبيطار، والله ما تعرفوا انت نتاع privé ولا نتاع الاخر. علاش؟ parce que الشيء اللي يطبق على ال privé يطبق على كيف اسمه، يطبق على نتاع الدوله. انا قلت واحد كان كنت نهضر معاه يقول لي لو كان تشوف la clinique نتاع فلان تشوف كيفاه يا خويا والله هك تشعل. يا سيدي، علاه السبيطار نتاع الدولة ما يكونش هك يشعل؟ pourquoi؟ فهموني علاش، pourquoi؟ eh ben parce que y a laisser-aller، parce que الناس الله يسهل ما كانش متابعه في لامان، نخلي برك يجي المدير الصباح يخرج كرش ويقعد في ال fauteuil تاعو، يدور شوية في ال fauteuil ويروح كيما قال واحد. والناس des incompétents ما يخدموش، تلقى مدير مسكين بعثوه parachuté، ما يعرف لا خدمته لا والو. وكيما قال واحد يروح هاك مدير في لامان، يخاف من les médecins، يخاف من هنا، يخاف. c'est normal، لو كان جا un médecin directeur compétent على روحه يعرف يسير l'hôpital نتاعو و il est du métier، il est du métier، لازم يكون يعرف l'hôpital واش هو. ماهوش قال ندير مدير انا parce que راهو ancien مجاهد ولا parce que راهو بن عم فلان ولا بن عم فلان، اذا ما يعرفش خدمته مسكين حتى الطب يتمسخروا به. كيف تجيب انت واحد illettré ما يعرف ما يقرا ها وتقول له هاك مدير تاع مستشفى؟ كيفاش هذا؟ كيفاش انسان عمره ما يعرف la médecine، ما يعرف حتى حاجه، وتعطي له سبيطار؟ comment؟ c'est normal ما تمشيش يا جماعه، c'est normal. donc الناس اللي قالوا لي باللي تهضرنا على الحراقه هذو، مازالت الناس تهرب من بلادها، ومازالت الناس تموت في البحر، ومازالوا الناس يعكيو علينا، ومازال الناس حنا نحسبوا في روحنا اليوم رانا وحنا والسيادة والسيادة ونغنيو بالسياده وحنا جزائريين وحنا. يا ولدي احكم بولادك كيما قال واحد من قدام الخطرة يجيو غير الخطرة اللي فات جا تاع فرنسا، وزير الداخلية جا كيف اسمه les autorités algériennes قال لهم اديو عليا نتاعكم، نتاع الاسباني كيف كيف، نتاع الطاليان كيف كيف. واش من كيما قال واحد واش من الاخر؟ علاه ما نشكي اسرائيل؟ علاش ما نشكي اسرائيل اللي كيما قال واحد الرئيس تاعهم جا لفرنسا ودار خطاب مع قاعد دار conférence de presse مع هذا ماكرون وقال لهم يا روحوا لبلادكم خير من فرنسا، روحوا لبلادكم خير من فرنسا، يلا روحوا عند واش راكم قاعدين هنايا. احنا ما كاينش، حنا بالك يسهلوا لهم باش الناس تهرب، باش الناس تمشي، راهم يسهلوا لهم. كيفاش هذه ما تصلحش يا جماعه؟ ما تنجموش تسيروا يا ناس، خليوا عليكم، خليوا البلايص تاعكم، روحوا. واحد لا يحاسبكم، واحد لا يحب يلوحكم في الحبس، لا واحد لا قال لكم الشيء اللي ديتوه ولا من السماح اسيدي. mais خلي الناس اللي قادرين يسيروا البلاد وقادرين. البلاد الجزائر فيها البترول، فيها الغاز، فيها عندنا الخيرات السبعة عندنا، un pays riche et un peuple واش يقولوا très pauvre، dans l'extrême pauvreté، موش غير les pauvres، dans l'extrême pauvreté، اللي يتغدى ما يتعشاش واللي يتعشى ما يتغداش. هذه هي الجزائر، هذه هي الاستقلال كما قال الانسان. هذا هو. الناس عندهم الحق يقولوا لو كان يرجع لنا الاستعمار نشكيو يدير بنا الاستقلال. ils ont raison de dire ça، ils ont raison. وشبعتوهم هذه قسما قسما قسما. واش من قسما يا خويا؟ واش من قسما والناس كيما قال واحد يتعاني؟ واش من هذا؟ ولازم l'école نقريوهم الروح الوطنيه. واش من الروح الوطنية كي يضل الانسان جيعان في كرشو؟ واش من الروح الوطنية كي الانسان يضل يشوف ما عندوش حتى téléphone portable كيما قال واحد يقدر كيما شوفوا اليوم كيفاش الناس تقتل في الناس على جال portable؟ واش من الروح الوطنية هذه؟ تمسخر. الروح الوطنية كي يضل عنده، كي يضل لاباس عليه، كي يضل شبعان، كي يضل يقرا قد قد، كي يضل عنده un logement، كي يضل عنده une voiture، كي يضل les voitures. كيفاش تشوفوا الناس عايشين منها؟ وعلاش الناس راهي تموت على les voitures؟ تروح كيف اسمه في الخارج تلقى les voitures يطيشوا ساعات ساعات، يقول لك روح تحب voiture هاك غير دير لها l'assurance برك وهاك رحت. حنا عندنا حنايا الواحد يموت وما يركبش فوق واش يقولوا حتى vélo ما عندوش، وتقول له قعد لهنايا. كيفاش؟ سبحان الله العظيم يا جماعه، راهم المسؤولين. هاد الناس اللي ماتوا في البحر كامل راكم نتوما. انتوما تحاسبوا عليهم عند غدوه، عند ربي يوم القيامة. غدوه انتوما تحاسبوا عليهم، خاطش هذو الناس اللي ماتوا كل سبايبكم انتوما، حكمت لهم صوارتهم وما تنفقوش عليهم. شغل ربي الدار يدي les allocations على ولادو ويلوحهم في جيبو وما يصرفش على ولادو. هذه هي، c'est la même chose. اليوم الرئيس الجمهورية ماهوش غير مسيو تبون، ملي كانوا الرؤساء الاخرين، ملي كانوا المسؤولين الاخرين، يعيشوا هما، يعيشوا صحابهم، يعيشوا بني عمهم، وخلي الشعب يروح يطيش ليه. والشعب مسكين غير دوخوه، ها دوخوه بهذه نتاع la religion، الاسلام، وربي قال والرسول قال، نهار كامل هو جايبينها يجوز لا يجوز يجوز. يا ودي يجوز ولا يجوز، ما توكل ما تشرب يا راجل، ما توكل ما تشرب، يجوز ولا لا يجوز. ايش الشيء اللي يجوز؟ هو كي تضل عايش لاباس عليك، كي تضل لاباس عليك، كي ما تلقى والو، شنو يجوز هذا؟ تاكل حتى الحلوف اللي كنت تلقاه تاكلو. كيفاش؟ وين الراجل ميت بالشر انت تقول له لا يجوز؟ كيفاش لا يجوز؟ سبحان الله. mais الانسان لازمو دوكا، المسؤولين تاعنا لازم يفهموا حاجة، لازم يفهموا حاجة. هاد الناس هادو كي تقول لي انا نحكم الناس اللي يحبوا يحرقوا لحهم في الحبس، يا ودي ماهوش حل هذا، يا ماهوش حل هذا. يلوحوا في الحبس، هما بعد كي يدخلوا في الحبس هما بعد يحبوا يروحوا للحبس، خاطر كي يروحوا للحبس وما ينجموا ياكلوا ويشربوا في الحبس. على كل حال ما نطولش عليكم، نقول لكم القيمة ديال هنا déjà وصلنا ل 30 minutes. غدوه ان شاء الله نعاودو نرجعو في كانش d'autres sujets اللي كيما قال واحد يهمو المواطن. ندعيو بالرحمة لهاد الناس مساكن اللي ماتوا هادو من الشار وقيله ومن طامزه، وقالوا لي كذا ما عرف قداش الناس مساكن اللي ماتوا، ما مشوا من الاولين وما مشوا من الاخرين، ومازالوا يزيدوا يموتوا الناس. ربي يساعدنا ان شاء الله. تصبحوا على خير. Bonne soirée à toutes et à tous.